هل في كل الكلام اللي قاله دكتور بكر عوض يا اسماعيل، هل في أي حاجة أو كل الأسباب اللي هو ذكرها كمسببات للإلحاد، هل في أي حاجة فيها ممكن نقول إن هي تنطبق عليك؟ هل أنت عانيت اقتصاديا، عانيت نفسيا بسبب تفسير خاطئ مثلا من البعض للدين؟ يعني في أي حاجة في دي حاسس إن هي تنطبق عليك؟ أنا بشكر الأستاذ جدا وبشكره على قبول الدكتور بشكره على قبول الاختلاف، يعني وده في حد ذاته يعتبر إنجاز كبير، لأن أنا وفق النصوص الدينية اللي أنا أعرفها فهناك الاستتابة وهناك حد الردة وهناك أشياء كثيرة في الإسلام يعني. فأنا أشكره جدا على وجهة نظره التي يتبناها الآن في أن هو يقبل هذا الاختلاف أو يقبل حرية الاعتقاد. ولكن أنا أختلف معاه بقى في حته نقطة ثانية، اللي هو أن الإلحاد مرض نفسي أو شيء نفسي أو حاجة نتيجة ظروف اقتصادية أو اجتماعية أو بسبب سوء خطاب ديني ما. ليس هناك سبب رئيسي ومحدد وواضح، والأسباب اللي دفعت مجموعة كتيرة من الشباب ما كانتش دي بس. معلش يعني. بس ده ما كانش سؤالي، كان سؤالي في أي حاجة من اللي قالها الدكتور حاسس إن هي تنطبق عليك؟ والله أنا مش حابب آخد حاجات وأقول هي دي الحاجة دي، ولكن يعني خلينا نتكلم بشفافيه يا اسماعيل. بالظبط. هل انت كان عندك معاناه مثلا في الاسره، معاناه اقتصاديه كان يعني؟ ببساطه شديده يعني في البدايه خالص العلم يتعارض مع الدين في نقاط كثيره، ويمكن ده اللي احنا بنعاني منه هنا في مؤسساتنا. لا انا ماليش علاقه بالعلم والدين دلوقتي، انا ده مش سؤالي. انا سؤالي برضو يعني انا سالتك في الاول قبل ما نسال الدكتور، سالتك ايه اللي خلاك تلحد؟ ما قلتليش، ما ردتش. سالتك الكلام اللي الدكتور قاله في اي حاجه فيه بتنطبق عليك برضو وما ردتش؟ عانيت اقتصاديا عفوا، مريت بحاله نفسيه برضو ما ردتش عليا؟ لا اتفضل. هو النهارده اشهر موقع في العالم تقريبا فيسبوك. موقع الفيسبوك ده مؤسسه شاب امريكي ملحد من اصل يهودي ولكنه ملحد. انا ماليش علاقه بيه هو، انا بسالك انت يا اسماعيل. لا انا عايز افند حاجه، انا مش هناقش او مش هدخل في نقاش يتبنى وجهه نظر احد الاطراف ان انا مختل او ان انا واصل لهذا. هو حد قال ان انت مختل دلوقتي؟ او الالحاد نفسه مرض نفسي او شيء، بالعكس يعني اشهر اطباء النفسيين في العالم هم ملحدين، منكرين لوجود الاله ومنكرين للاديان يعني بشكل صحيح يعني او بشكل واضح. استغفر الله العظيم. انا دلوقتي انا بسالك برضو انت مريت بحاله نفسيه وصلتك لهنا؟ انا مش جاي اتكلم على ان انا لا، انت بتمثل المجموعه اللي انت بتنتمي ليها، فبالتالي انا بسالك لان انت المثال بالنسبه لنا النهارده، يعني انت بتمثل هؤلاء، فبالتالي انا بسالك لان هم مش كلهم، ما ينفعش كلهم يبقوا معايا النهارده. عايز اعرف ايه اللي وصلك لده. جميل. انا هوضح حاجه بسيطه خالص وبعدين هدخل في الاسباب، يعني هدخل مباشره في الاسباب. انا كان في صديق معايا للاسف الديكور ما سمحش ان هو يبقى موجود، وهو كان شيخ سلفي سابق. هو كفيل بالرد بالايات وبالاحاديث وبالتفصيلات الدينيه على الدكتور فيما يتعلق بالنصوص الدينيه، يعني اللي هي شايفها من وجهه نظره متفقه تماما مع الاخر. فانا مش حابب ادخل في جدال او في نقاش ديني. معلش برضو انا ما بكلمكش في النصوص الدينيه، انا بوضح ده بس يا اسماعيل. انا بكلمك دلوقتي على اللي وصلك لده. جميل. في الاعداد قالوا لي انت كنت شاب مسلم، ايه اللي وصلك لده؟ اسمحي لي اتكلم. طيب اتفضل. هقول لحضرتك. بدايه ممكن نتكلم عن العلم وتعارض العلم مع الدين. احنا وفقا للروايه الدينيه. ده مش سؤالي بقى. ما انا ده اللي وصلني يا فندم. انا ده اللي وصلني ان شفت تعارض كبير جدا ما بين العلم وما بين الدين، وده اللي بحاول اوضحه دلوقتي. احنا وفقا للروايه الدينيه احنا كلنا من نسل زوج واحد اللي هو ادم وحواء. ده وفقا للروايات الدينيه الابراهيميه، وهذا العلم نفاه تماما النهارده وفقا لنظريه اسمها نظريه داروين للتطور. النظريه دي بتفند تماما فكرة القصة الدينية أو بداية الحياة الإنسانية على الأرض، إن هي تتمثل أو كانت إسماعيل، سؤالي مباشر. إيه اللي خلاك تقرر إن أنت تلحد أو تخرج من الدين الإسلامي؟ الموضوع ما بيجيش قرار في يوم وليلة أنا قررت، زي الإيمان بالظبط. طب المراحل بقى اللي خلتك ما هو ده اللي أنا بتكلم عليه. أنت لو قريتي كتاب علمي موثق ويدرس في جميع جامعات العالم يفيد بأن الإنسان بدايته ما كانتش آدم وحواء، ايمانك هيفضل ثابت، هيفضل راسخ زي ما هو. لان انا بقرا القران وده بالنسبه لي اهم من اي كتاب علمي. ده بالنسبه لي الكتاب اللي انا اخد بيه قبل اي حاجه وبعدين اخد باي حاجه ثانيه. مشكلتنا والسنه النبويه طبعا. ودي مشكلتنا النهارده، ان احنا بنلفظ العلوم في سبيل ما بنلفظهاش. بس اي حاجه تتعارض مع كلام ربنا يبقى انا ساعتها لا اخد. المفروض يحصل ان نعمل عمليه المراحل اللي خلتك توصل برضو. ما انا جاي لك اهو، انا جاي لك. دي نقطه مهمه. انت قلتي لي ايمانك مش هيتهز وهفضل متمسكه بالنص، مش هتدوري على معنى تاني للنص. انا ما قلتش كده. ممكن يكون انا مش بنقول انت بتقول انه لو
قريت كتاب علمي ايماني مش هيتهز؟ اقول لك طبعا مش هيتهز، لان انا بالنسبه لي نمره واحد المرجع الاول بالنسبه لي هو القران، ومن بعدها السنه. القران تفاسير كثيره، اقرا بقى كتب زي ما اشاء، بس اي حاجه تتعارض مع ده لا. الدكتور هيرد على حضرتك، هيقول لك ان احنا يجب علينا ان نعيد النظر مره اخرى في النصوص الدينيه ونحاول. هتقول لي كده ما تطلعش. انا بس اسمحك بس في حاجه. احنا لو عندنا نظريه علميه النهارده بتقر ان الانسان بدايته مش ادم وحواء، هنلفظ النظريه العلميه المثبته التي تدرس في جميع جامعات العالم ونتمسك بالروايه الدينيه بتاعتنا. نتمسك بيها. ما هو هنا بقى يمكن هو هنا ده الاختلاف، ودي كانت اول خطوه او اول حاجه، لانه الدين فيه حاجات ثوابت. انا مش هفتي في الدين، حضرتك بقى تقول لنا يا دكتور. انا عايز على حاجه. هما في 3 نظريات اللي هي كانت سبب من اسباب بواعث الالحاد في الحضاره الاوروبيه. النظريه الاولى اللي هي متعلقه بنظريه داروين، ودي كل المشتغلين بعلوم الاجنه والدراسات الانسانيه ابطلوها الان. وسقطت هذه النظريه في الغرب ولا تزال تدرس في ديارنا ولا تزال قائمه حتى وقتنا هذا. ثواني، يعني هم علميا اسقطوها؟ اسقطوها، وهناك اكثر من كتاب الف لابطال هذا. ادي النظريه الاولى. النظريه الثانيه ونظريه التحليل النفسي لسيغموند فرويد، وهو ايضا من اصول، لابد نعرف ان مؤسسي النظريات دي كلها اصولهم يهوديه اساسا. وبعد ان كانوا يعتقدون باليهوديه انتهوا الى مثل هذه النظريات. ثم جاءت نظريه فرويد فيما يتعلق بنظريه التحليل النفسي وما يتعلق بالغرائز وشيء من هذا القبيل، وايضا الدراسات العلميه قد ابطلت هذا بالكليه. النقطه الثالثه فيما يتعلق بالحضاره الغربيه نفسها، لما كان هناك جمود ديني، وهذا غير موجود في الاسلام جمله وتفصيلا، جمود ديني لمعتقدات معينه، عدم جواز النظر في الكون والطبيعه. فلما أقدم بعض الأفراد على النظر في الكون والطبيعة زي كوبرنيكوس وغاليليو وإسحاق نيوتن وشيء من هذا القبيل وتم إعدامهم، لكن نظرياتهم حققت طفرة علمية معينة، ضاق الناس زرعا بما يسمى بالدين الجامد المتزمت اللي يحول دون البحث العلمي والترقي وما شاكل ذلك. وهذا أدى إلى أزمة نفسية كما قلت من الدين، ليكون الإلحاد هو البديل. الكلام اللي الأخ إسماعيل بيتكلم عنه أنا بقول له في 3 نقاط لابد إن احنا نعرفهم. النقطة الأولى أنه لا يعرف عن الإسلام شيئا على وجه الإطلاق إلا قشور أو عوارض، ولهذا كونه يصدر حكم عن أمر ديني يتعلق بقرآن أو سنة هذا يخالف منطق العلم الذي يدعي. أنا ما أصدرتش أنا رافض، أنا رافض التدخل في الدين تماما. قلت هناك نصوص، هناك أحكام، أنا حاليا مجبر، أنا مجبر إن أنا أتكلم في الدين. أنا لا يعني خلينا نسمع الدكتور وارجع لك اسماعيل. خلينا نرجع، هنسمعه ونرجع. هو سمع، خلينا نسمعه ونرجع. تمام، هو تمام، لا يجوز المقاطعة بعد إذنكم. اتفضل يا دكتور. أنا بوضح نقطة مهمة جدا. تمام، هنرجع لك توضح كثير من آيات القرآن أو الأحاديث، وحرصت على أني أناقشك بمنطق العقل، باعتبار أن الاتجاه الإلحادي يعول على العقل كثيرا أو يجعل العقل هو الإله. ونحن نعلم أن الاتجاه الإلحادي يرى أهله أن الإنسان قد صار إله، وأن الإله قد صار إنسان، وآن للإنسان أن يخضع الإله لبحوثه ودراساته، وهناك ما هو أكثر من هذا، أن يطأ الإله بحذاء إلى آخر ما يتعلق بالفكر الإلحادي، إذا كان يعني نريد أن ندخل في جو، لكن أنا بحدد نقاط معينة. النقطة الثانية قضية تعارض العلم مع الدين. إذا وجد في هذا، الدين الإسلامي هو أول من أمر بطلب العلم. مش هتكلم على العلم الشرعي خالص، أنا أتكلم عن العلم الكوني. من أول من دعا المسلمين إلى ارتياد الفضاء، وأن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. من أول من صرح بأن الكون مسخر للإنسان، وذلك في أكثر من آية، الشمس والقمر والنجوم بعد أن كانت تعبد وكانت آلهة. نصوص القرآن جاءت لتقول الإنسان سيد والكون هو مسود. من أول من دعا إلى البحث العلمي بكل ما تحتمل الكلمة من معنى، فيما تسمونه أنتم الآن بمنهج البحث العلمي، اللي هي فرض الفرض، الملاحظة، التجربة، استخلاص النتائج. نصوص القرآن قد دعت إلى هذا، وذلك وإن أو إياكم أدا فرض الفرض، وبعدين الملاحظة، فرجع البصر، ثم التجربة في قصة إبراهيم عليه السلام، ثم استخلاص النتائج، وذلك في آيات كثيرة جدا ذكرت مقدمات ثم ذكرت نتائج. إذا من وجهة نظري أنا، ولا يعني أخصك بهذا، إنما أنا أقول كل من يقدم على التشكيك في النص القرآن أو ينكر وجود الله، ينكر كما يحلو له، هذا يتحمل تبعاته. لكن لو وقف على النص القرآني وعلى ما أشار إليه من براهين تؤدي إلى
النظر في النفس من ناحية والنظر في الكون من ناحية، سينتهي لا محالة إلى أن للكون موجد، هذا الموجد هو الله. دي قضية أساسية، والجهل بمثل هذه الأمور هو الذي يفضي إلى العدول عن الدين إلى الإلحاد. تمام، هرجع لك اسماعيل. قول لي انتوا عددكم قد ايه يعني النهارده في مصر؟ انا عايز ارد على الدكتور في حاجه مهمه قالها. هو قال النظريه خاطئه. لا، النظريه مش خاطئه يا دكتور. اللي هي نظريه داروين. لا الدراسات الأوروبية أسقطتها وأسقطتها من منهج التعليم. اي دكتور عندنا في جامعه القاهره، في الدكتور بيولوجي، اي دكتور علوم، اي دكتور في جامعه القاهره، في جامعه اسكندريه، في جامعه المنصوره، ايوه، وتاخد منه افاده وتصحيح بالمعلومه دي. انت خريج ايه يا اسماعيل؟ انا طالب في كليه تربيه. طالب في كليه تربيه؟ كليه تربيه، دراسات خاصه، سبيشال نيدز، الحاجات الخاصه يعني. التعامل مع الاعاقات واطفال الاعاقات والحاجات دي. ولكن انا في تصحيح، يعني انا مش عايز اخوض في اي مسائل دينيه او نقد ديني، لان انا كما يقول الاسلام هذا تقول المسيحيه قول آخر ولها قول آخر. لا، الإسلام واليهودية والمسيحية نصوص قطعية الدلالة على أن آدم هو أبو البشر. يا فندم ده نص قطعي يعني. أنا على عيني وعلى راسي كل الديانات. لا، بتقول دي بتقول كذا وبتقول كذا. لا، في الله وفي خلق آدم قطع الدلاله النص على ان ادم هو اول بشر. مساحه في ان انا اتكلم. احنا دايما عندنا الكثير والكثير من القنوات الدينيه اللي بتوضح وجهات النظر الدينيه المختلفه يعني. ففرصه يعني اسمعوا حد مختلف شويه. احنا مش قناه دينيه. يعني انا لا، هو مش حد مختلف شويه، هو حد مختلف يعني عن اغلب المصريين، مختلف تماما. صوت اللادينيين موجودين تقريبا في كل بيت مصري النهارده. لا مش في كل بيت مصري. انا ادعي. لا، مش في كل بيت مصري. سيبوني ادعي. انت بتدعي. يبقى انت بتدعي. اللادينيين موجودين. الخوف الزياده ومحاكمه التفتيش التي اعاني منها الان بتخوف ناس اكتر. بس انا اتمنى من الناس دي ان هي ما تخافش. انت مش في محاكمه تفتيش. لا يا فندم. انت في برنامج المفروض ان انت اذا كنت يعني ديمقراطي هتسمع الراي والراي الاخر، فاحنا بنسمعك وبنسمع الدكتور ايضا. ولكن الموضوع ما يبقاش يعني بالشكل ده. احنا يمكن اللادينيين احنا عارفين النهارده ان هم موجودين. احنا بنحاول ان احنا نجمل الامر ونجمل الموضوع ونجمل. احنا في مبادره ان احنا نطالب الدستور بحريه الاعتقاد مش بالاعتراف باللادينيين، يعني عشان بس النقطه تبقى واضحه. هنتكلم في الدستور بعد شويه. بس ما انت عارف انا لو لاقيك بتجاوب على اسئلتي مش هقطعك، هسيبك تكمل. ايه سؤالي؟ انا سالتك في الاول ايه اللي خلاك تتجه للالحاد، ما عرفتش. سالتك انا جاوبت اجابه بس انتوا الاثنين فندتوها يعني. ما قلتليش. لا انتوا الاثنين انت ما بتجاوبنيش اجابه مباشره على السؤال. حضرتك لا تعتقدي بالعلم ولا تريد ان تاخذي بالعلم في مقابل النص الديني. لا انا مختلف معاكي. الدكتور نفى نظريه علميه. انا لا اعتقد بالعلم، لكن انا بقول لك انه اعتقادي الاول في القران ده كتابي الاول، ده شيء جميل. والعلم ده حاجه ديني حتى دعاني ليه. دي حاجه جميله جدا. دي حاجه جميله وانت حر بقى. لكن انا من حقي ان انا اسالك دلوقتي لان انت شذيت عن القاعده، شذيت عن المجتمع، فانا بالتالي لا انا مش انا لا اعتبر شذوذ. انا لا اعتبر نفسي شاذ عن المجتمع في شيء خالص. احنا عندنا دكاتره في الجامعات لادينيين، عندنا معيدين لادينيين، عندنا مهندسين في مصر وبره مصر لادينيين. وانا من خلال البرنامج اللي انا بعمله على اليوتيوب اللي هو البط الاسود بتواصل مع الناس دي وبشجعها ان هي ما حدش يعرف عنكم حاجه، وبالتالي من خلالي انا من حقي ان انا اسالك الاسئله اللي اكيد ناس كتير شايفيننا بيسالوا. حضرتك ما سالتيش نفسك او الدكتور ما سالش نفسه ليه الناس بتخاف تتكلم، او ليه انتوا ما تعرفوش عننا حاجه، وليه بتتكلموا عننا كعالم سري او عالم مشبوه؟ جايبينك تتكلم اهو. بالظبط. هو الفكره في خوف الناس، خايفه ان هي تتكلم، بتخاف ان هي تتكلم لان هي لا ما تخافش. اتكلم وقول. انا ارجو ان الناس اسمح لي ان انا اقدر ادير الحوار. يعني انا في الاخر كمذيعه عندي رساله معينه عايزه اوصل لها. انا عايزه اعرف انتوا ايه اللي وصلكم لده، وبعد كده عايزه اعرف ايه اللي انتوا عايزينه من الدستور وبتطالبوا بيه. بس قبل ما اوصل للدستور عايزه اعرف الاول ايه اللي وصلك لده. مفيش. انا مش لازم اكون معتقد بدين معين، بدين الاسلام. ممكن ابقى هندوسي، ممكن ابقى مسلم، ممكن ابقى مسيحي، ممكن ابقى لا ديني، ممكن ابقى يهودي، ممكن ابقى سيخي. دي حاجه المفروض. انت كنت مسلم، إن احنا ايه اللي وصلك لانك لا تعتقد في اي دين؟ المفروض ان احنا يعني نبقى متقبلين كل الاعتقادات دي وكل حريات الاعتقاد دي. وانا على فكره كنت بدافع عن حريه الاعتقاد من قبل ما اترك ما هو اصلا طول ما انت ما بتجاوبش على سؤالي طول ما انا مضطر اقطعك وارجعك للسؤال تاني. انا قلت اجابه بس تقريبا الاجابه مش واصله تماما. فيا ريت توصلها لنا بشكل اوضح. لا، نظريه داروين. ايه اللي وصلك للالحاد؟ جميل. دي كانت اول خطوه ليا. دي كانت خطوه يعني كانت صدمه كبيره بالنسبه لي ان انا اتعرف على علم. ان انا اتعرف على علم احنا تقريبا بننكره هنا. الدكتور بيقول ان احنا بندرس الكلام ده، بس ده مش موجود حقيقه. احنا بناخد النظريه فعلا بتيجي سيرتها في الكتب بتاعتنا، ولكن النظريه لا تبحث ولا يتم دراستها. وحتى المدرس عندنا اللي بيدرس النظريه دي للطلبه بتوعه بيقول لهم دي النظريه دي غلط،
ولكن انا من باب ان انا بسمعكم عنها او بقول لكم عنها. ده اللي بيتم في مدارسنا الاعدادي والثانوي والجامعي حتى في بعض الكليات. ولكن نظريه يا دكتور نظريه سليمه 100%، والمجتمع العلمي العالمي في العالم كله يعترف بها تماما. حتى في كلياتنا هنا ممكن تتواصلي حضرتك مع دكاتره في كليه علوم عندنا. يعني النظريه دي اللي خلتك تلحد؟ ده كانت سبب، ده كان سبب من ضمن الاسباب يعني. دي كان سبب رئيسي يعني. اسباب كثيره يعني، هناك اسباب كثيره يعني. ممكن واتكلم براحتك يعني. انت بتقول فرصه اهو ان انت تتكلم. جميل يعني. مش عايز اكون صدامي قوي انا، بس يعني هناك الكثير جدا من النصوص الدينيه اصبحت بالنسبه لي لا معقوله وغير عقلانيه، ويستحيل ان هي تكون يعني موجوده او مبعوثه من خلال خالق او من خلال اله. ممكن اخد راحتي في ان انا اتكلم ولا؟ خد راحتك، بس انا لما الاقي حاجه تتعارض مع دين لازم استغفر ربنا. لا انا مش بتعارض، انا مش متعارض مع الدين. هي من وجهه نظرك انت، ان انت متبنيه وجهه النظر الدينيه، وانا شايف ان انت المفروض تبقي محايده يعني. لا في الدين مفيش حياد. للاسف. لا مش للاسف، يعني انا لازم اكون مؤمنه ومتمسكه بديني. طبعا يا فندم طبعا. انا لا ده الشيء الطبيعي. ما تكلمنيش عن حياد فيما يخص الحياه. انا لا اجبرك نهائيا ان انت تنكري الدين بتاعك ولكن لما يبقى عندنا مثلا نظريه تمام، لما في حاجه انا شايفه ان انا محتاجه استغفر ربنا فيها، من حقي استغفر، ده ما يزعلكش في حاجه. عايزه بس اقول لك حاجه، انك بتقولي ان انا بنفي العلم او برفض العلم. لا، انا لا ارفض العلم، بس احنا عندنا المفروض نبقى عارفين انه العلم متغير ولكن الدين ثابت. كل شيء متغير يا فندم، كل شيء متغير. احنا عندنا في الدين نفسه الثوابت الدين. احنا عندنا في الدين نفسه وجهات نظر كثيره. الدكتور يتبنى وجهه نظر، هناك رجل دين اخر يتبنى وجهه نظر مختلفه تماما عن الدكتور. يرى انه يجب استتابتي او يجب قتلي او يجب عزلي او يجب معاملتي كمريض نفسي، اخد بالك، لن يتقبلني كالدكتور. فالدين نفسه يحتمل وجهات النظر. لازم نعرف ان احنا النهارده الحقيقه بقت نسبيه، مفيش حاجه مطلقه، مفيش حد معاه الحق المطلق والرؤيه الحقيقه المطلقه. ويمكن هي دي ميزه العلم اللي بتفضله عن وجهه النظر الدينيه اللي عاده بتبقى جامده، خصوصا لما بيبقى في كهنوت ديني متبني وجهه نظر معينه. فالعلم نسبي جدا. لو بكره صح طلعت نظريه ثانيه فيها تعديل او فيها تعديل اي شيء، سيتم التعديل دون ان يدافع الناس عن نظريه معينه ويقتلوا ويهددوا. تمام. فانت قلت لي داروين، وايه بقى الاسباب الثانيه اللي خلتك تخرج عن الدين؟ يعني هذه نظريه في حد ذاتها بالنسبه لي كانت كافيه، يعني كانت كافيه لتفنيد تماما فكره المقدسات الدينيه او فكره الاديان. تمام. في اسباب اقتصاديه، اسباب عائليه، لا اسباب نفسيه؟ لا خالص. احنا كلا دينيين في مصر النهارده موجود ناس في طبقات مختلفه جدا. في عندنا مهندسين، في عندنا دكاتره، في عندنا شباب صغير، وفي عندنا زي ما قلت. عددكم قد ايه؟ في ناس عندك يعني احنا ما نعرفش تعداد المسيحيين قد ايه في مصر. ما بالك بقى هنعرف تعداد انا شايف ان السؤال ده سؤال مش يعني مش منطقي خالص. تمام. لان احنا مش عارفين، احنا مش بنعمل احصائيات باعداد المسيحيين في مصر. ما بالك بقى باعداد ناس احنا بنحاول ان احنا نتجنبهم ونتجاهلهم يعني. تمام. خليني ارجع للدكتور في موضوع الدين والعلم. في تعارض يعني. ممكن اقول بس حاجه صغيره. انا حابب صديقي احمد كان موجود معايا، وانا كنت حابب جدا هو يبقى موجود معايا. لان هو انت موجود اهو معانا. بس هم قالوا لي في الاعداد ان هو ممكن يعمل مداخله تليفونيه معانا، فانا اتمنى يعمل مداخله. يعمل مداخله. هم سامعينك الان، يرد فيها على الدكتور، او لو حابب يقول مداخله للدكتور. تمام. وفي ناس على فكره كتير من المشاهدين عايزين يعملوا مداخلات معانا، فاذا هنسمح لاحمد صديقك لازم نسمح للكل كمان. احمد باعتباره يعني صديق، باعتباره صديق، هم باعتبارهم اصدقائنا ومشاهدينا وعايزين يعملوا مداخلات ايضا. انتم هل انتم احنا مواطنين مصريين يا فندم؟ انتم مواطنين مصريين. هل بينكم مسيحيين كمان؟ في منا خلفيات مسيحيه، وفي خلفيات مسلمه، وفي من السنه خلفيات سنيه مثلا. في قول لي اهلك فين؟ اسرتك فين؟ بص يا فندم، انا حقيقي انا مش حابب الموضوع يتم او النقاش يتم بالشكل ده. انا مش انسان مريض او مش انسان شاذ عن المجتمع، انا انسان موجود واحنا كتير موجودين. فانا حابب اوصل يعني مجموعه رسائل، واتمنى صديقي احمد يرد. ما هو البرنامج ما يمشيش، ان انت جاي توصل رسائل وما تجاوبش على اسئله. أيوة. فانت لازم يعني انت جاي برنامج حواري، وبالتالي في حوار هيدور. مظبوط. وانا كمقدمه البرنامج عندي اسئله بسالها لك. تسالي الدكتور هو اهله فين برضه.
مثلا يعني لا انا ما اسالش الدكتور اهله فين، لان هو مش حاله غريبه على المجتمع. انت حاله غريبه على المجتمع. طول ما احنا انت حاله غريبه على المجتمع. طول ما احنا بنعامل بعض او بنعامل بعض الافراد في المجتمع على اساس ان هم حاله غريبه او حاله شاذه. البهائيين حاله غريبه في المجتمع. بتعتبر انت شايف ان انت حاله عاديه؟ انت بتعتبر البهائيين حاله غريبه في المجتمع؟ انا بتكلمش طبعا حاله غريبه. انا لا اعتبر انا اعتبر البهائي شخص مواطن مصري ليه كافه الحقوق زيه بالظبط. انا ما خدتش منه حقوقه، دي حاجه ودي حاجه. جميل. انما انا دلوقتي لما يبقى عندي شاب وبيقول لي ان هو معاه شباب كتير من خلفيات مختلفه. انا ما بقولش انا معايا، الناس دي موجوده على زيك يعني انه زيك وان انت خرجت عن دين الاسلام إلى لا دين بالمرة، فأنا لابد أن أتوقف وأسألك أسرتك موقفها إيه من ده؟ هو لا يجب أن حد يتوقف وإنه يسائلني لو إحنا في دولة فعلا بتحترم حرية الاعتقاد. أنا مش بسألك في الشارع يا إسماعيل، أنا بسألك في برنامج، فأنت طالما جاي برنامج فيه مذيعة ما أنتش مونوتون، يعني ما أنتش جاي تتكلم لوحدك، أنت جاي برنامج فيه مذيعة، فبالتالي لازم تتوقع إن هي هتسألك أسئلة، وأنا ما سألتش سؤال عيب، يعني ما سألتش حاجة عيب ولا حاجة حرام ولا بتاع. أنا بسألك أنت بتقول فكر وأنا عايزه اعرف خلفيات دي حاجه جميله، بس انا يعني من الواجب ان انا اوضح شيء ان احنا لو فعلا بنعتقد بحريه الاعتقاد وبنطالب ده في الدستور، لو فعلا كده فاحنا مش لازم ناخد الناس على شكل ان هو ايه ده انت بتفكر ازاي كده. تمام، انت بتقول فكر، احنا من حقنا انا والناس اللي شايفين ان احنا نعرف ايه اللي دفعك لهذا الفكر. انا من اسره مصريه بسيطه جميله خالص، والدي انسان مسلم معتدل جميل ووالدتي كذلك. والدي تقبل الامر الى حد ما، لان هو الى حد ما بيفكر بشكل علماني، مع انه هو انسان بسيط يعني وتعليمه بسيط. العلماني ملوش دعوه بالالحاد. طبعا لا خالص، بيتقبل العلماني، يتقبل كافه الاختلافات وكافه المعتقدات، يعني ما عندوش مشكله مع دين معين او مع وجهه نظر معينه، واخد بالك؟ بس ده مش دين خالص، ده مش دين معين، ده مش دين. حتى لو مش دين، حتى لو انا قررت ان انا لا انتمي لدين معين. طب والدتك تقبلت الموضوع ازاي؟ طبعا زعلت زي اي ام مصريه واخدت موقف مني، بس انا دايما بحاول ان انا استسمحها واراضيها واقول لها ماما انا واخد القرار ده وفقا لمجموعه من النظريات او من الافكار لعلماء او لباحثين. بتستسمحها ليه عشان بر الوالدين يعني؟ عشان بتزعل طبعا. طبعا انا ما اقدرش ازعلها، والدتي. بس بر الوالدين ده من ثوابت الدين الحقيقه. طب انت حريص عليه ليه طالما انت مش مؤمن بالدين؟ الياباني الملحد ده مش بيبر والديه او مش بيحرص ان هو يخاف على والديه مثلا. السويدي الملحد الشاب لا مثلا حبا ليها حاجه وعلشان بر الوالدين ده موضوع تاني. دي حاجه انسانيه، دي حاجه انسانيه موجوده من قبل الاديان. كان الانسان بيحترم المراه وبيقدرها وبيحترم والدته. دي حاجه مش حكر على الاسلام ولا هي حكر على المسيحيه ولا هي حكر على اليهوديه. دي موجوده في اي مجتمع انساني طبيعي ان احنا نقدر والدتنا جدا. لو رحت في اي مكان في العالم هتلاقي حد بيتعامل مع والدته بشكل فظ يعني. لا طبعا. انت عايش معاهم دلوقتي يا اسماعيل ولا خلاص انفصلت؟ لا موجود معاهم جدا، متحابين جدا، متفاهمين جدا. اتمنى تبقى البيت عندنا زي اتمنى مصر كلها تبقى زي البيت عندنا. تمام، يبقى انا عايز ارجع في الجزئيه دي، بس انا عندي حاجات برضو حابب ان انا اقولها يعني. هرجع لك وهنتكلم فيها، بس انا عايزه ارجع للدكتور بكر. دكتور بكر، الاسر اللي فيها استاذه مثلا في حاجه صغيره عايز اقولها. اتفضل. بخصوص كلام الدكتور، بس تعليقا على كلام الدكتور يعني. ممكن اقولها ولا هو لسه ما قالش حاجه دلوقتي عشان تعلق عليه؟ الكلام اللي فات عشان انا طيب هرجع لك تاني دلوقتي، هرجع لك تاني بس